السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكل حبايبنا وكل مشتركين قناتنا. يا رب كده يكون فيديوهاتنا بتنور رضاكم وبتنور إعجابكم، ونتمنى إن شاء الله إن إحنا مع بعض كده نكون أسرة مع بعض على قناتنا. أي حد نفسه نتكلم في حاجة معينة يسيب لي في التعليقات. إحنا يا جماعة كلنا إخوات وكلنا بنتعلم وبنستفيد من بعض، ونتمنى ان شاء الله. يعني انا والله بتبسط كده لما بتدعموني بتعليقاتكم وباعجاباتكم. يعني ما شاء الله القناه في فتره صغيره، انا بقالي تقريبا شهرين بس، بقالي بالظبط اقل من شهرين كمان. بنزل الفيديوهات اللي انا بنزلها دي، وما شاء الله يعني بتاخد نسبه مشاهده كبيره قوي. ده طبعا كله بفضل مجهوداتكم. وان شاء الله النهارده بقى نخش كده في موضوعنا، هو ثالث حلقه عن موضوع فوائد اليوتيوب وجميع مواقع التواصل الاجتماعي في غاية الحمام. احنا قلنا فادت جميع الغايات وفادت جميع الناس، بس بشكل عام يعني انا بكلمك او بشكل خاص بكلمك عن ان هي فادت غاية الحمام الغزار المصري قوي. تمام. قلنا من خلالها اول حاجة قلنا ان هي بتعرف الناس الكويسة ببعض. تاني حاجة قلنا سهلت على الناس اللي مثلا كان بيشتكي مثلا فرد حام عندي بيكح، فرد حام عنده في برد، سهلت ان اي حد ممكن يخش يشوف واحد بيشرح بشكل كويس، وواحد فعلا عنده خبرة في مجال الغاية او في تربية الحمام، وممكن ياخد رقم تليفونه ويستفسر منه. الاول كان الكلام ده كان صعب، يعني كان الناس اللي هم الغواة كانوا محدودين شويه او كانوا كتار بس ما كانوش معروفين. اصبح دلوقتي النهارده العمليه بقت مفتوحه وسهل ان انت تعرف فلان، سهل ان انا اعرفك وسهل ان انت تعرفني. العمليه بقت سهله دلوقتي غير الاول. بس فدي طبعا من ضمن الفوائد اللي احنا اتكلمنا فيها. اهم بقى فايده انا قلت اسيبها لكم لحد الاخر، واهم حاجه يعني احنا اتكلمنا في اول اتنين، دي بقى تالت حاجه واهم حاجه، ان من خلال مواقع التواصل الاجتماعي انت تقدر تقول رايك بكل حريه. بس هتقول رايك ازاي؟ يعني تطلع تقول رايك بناء على ايه؟ بناء على ان انت سمعت من فلان، ولا سمعت فلان بيقول كذا، ولا رايك الشخصي من خبرتك في المجال ومن عشرتك. ما هتبقى مشكله لو انت خدت كلام ده فلان قال. لا لا لا، انا عايزك انت تطلع بكل حريتك مع خبرتك ومن خلال فرخك. يعني من خلال فرخك انت كل ما بتفرخ كل ما سبحان الله بتكتسب خبره. كل ما فرد حمام يتعب عندك في سلكتك وانت تعالجه كل ما بتكتسب خبره اكبر. كل ما تشتري حمام وتفرخ وتنتج كل برضه ما تكتسب خبره اكتر. من هنا انت تقدر تقول رايك، وتقول رايك بكل ادب، لان انت اذا كنت انت متعلم 5%، في ناس بقى لها 50 سنه في الغايه متعلمه 70 و100%. فانت بتقول رايك اللي هو المتواضع على قد. يعني انا مثلا بطلع انا يا جماعه انا بعمل كده، انما انا مش بقول هو ده الصح ولازم تعمله. لا، انا يا جماعه يعني حلقه الكلفه انا قلت يا جماعه انا كلفتي مكونه من كذا وكذا وكذا، وقلت براحتك انا بعمل كده. انت عايز تضيف حاجه تاني او بتضيف حاجه تاني على راسي، عايز تشيل مكونه مثلا معينه من اللي انا بحطها برضو على راسي، انت براحتك. هي غيه، كل واحد يغواها زي ما هو عايز. بس احنا بنتكلم ان يعني انت بتقول رايك الشخص دوت على السمع ولا من خلال خبرتك، وتبقى يعني اتكلم على قد يعني انا مثلا النهارده انا راجل فرخت اقدر ما شاء الله اقدر اقول مثلا الزغلول دوت لا ده ما شاء الله يطلع شبه ابوه، ما انا عند ابوه بره. فانما مثلا ما اتكلمش على حاجه انا ما شفتهاش، ولا حاجه انا عشرتها، ولا حاجه. خلينا في الحاضر، يعني انا ماليش دعوه بالماضي، انا خلينا في الحاضر والمستقبل اللي هو بتاع دلوقتي. تمام. حاجه مثلا زي كده ما شاء الله دول زغلولين ربنا كرمنا ان فريقهم بره ابوهم وامهم عندي. تمام. والله اقدر اقول لك مثلا عشان الشكل ربنا كرمنا بيه وطالع كده شكلهم لايق وظريف. دي نتايه كويسه لذكر ما شاء الله دمه كويس، ربنا بيكرمنا بالفرخ بيطلع بالشكل ده. فاقدر مثلا لما فرد حمام يكح عندي بقول لك انا اديته كذا، انا عملت كذا والحمد لله جاب معايا نتيجه 10 على 10. يبقى انا كده بديك اللي انا بعمله او خبرتي المتواضعه، بطلع اقولها لك بكل تواضع وبكل ادب. انما ما بطلعش اقول لك هو ده الغيه وهو ده. لا لا لا، انا ماليش في الكلام دوت. انا بطلع اقول اللي انا بعمله في سلكتي، وبطلع اقول اللي انا بعمله مع حمامي. وانت ليك ان انت ان شاء الله تعمل بيه، او ليك لو انت تعرف اي طريقه تاني مفيش مشاكل. المهم ان احنا
ننمي الخيل. يعني انت بقى عندك طريقه تانية يا سيدي، اطلع قول هفيدني انا، واحد من الناس عايز استفيد منك، ما مش عيب كلنا بنفيد وبنستفيد من بعض. بس يكون افضل لو انت بتقول رايك وبني رايك على اساس صح. ده اهم ما يعني برضه في التواصل الاجتماعي. عادي لما فلان يطلع، انا ما كنتش اعرف الحاج فلان مثلا طلع قال معلومه، يشكر. فدي يا جماعه برضه حاجه من فوائد اليوتيوب، حاجه عظيمه جدا وحاجه يشكر عليها اليوتيوب وجميع التواصل وجميع مواقع التواصل الاجتماعي. ونتمنى ان شاء الله ان يكون الغايه اليومين الجايين دول في تقدم، ونتمنى ان شاء الله نكون بنقدر نوصل معلوماتنا للناس بشكل صحيح. وربنا يزيدكم جميعا. وانا بقول رقم تليفوني لكل مشتركينا الجداد اللي مش معاهم رقمنا 0100 79 353 99. هفرجكم ان شاء الله الزغلولين دول من على قرب، وهفرجكم ان شاء الله حاجه برضه تاني دلوقتي، هفرجكم زغلول سكروته بعد دول. بسم الله ما شاء الله. دول يا جماعه زغلولين صيد اخوات ما شاء الله. الله اكبر ما شاء الله ما شاء الله. دول يا جماعه ابوهم، انتم متفرجين عليهم، متفرجين على ابوهم في الحلقه اللي فاتت او الحلقه اللي قبلها تقريبا. ابوهم الذكر الطويل قوي ما شاء الله ما شاء الله. الله اكبر ما شاء الله. اتمنى يا جماعه يكونوا واضحين معاكم. تعالى انت كده. اتمنى يكون الزغلول ده ايوه واضح مع حضراتكم، شبه ابوه. سبحان الله سبحان الله. وبفضل الله كمان يطلع احلى من ابوه لانه واخد نتايه قويه جدا. الله اكبر ما شاء الله ما شاء الله. يا جماعه ده في الاول وفي الاخر ده حمامكم. انا بسيب رقم تليفوني وبقول اي حد يعجبه اي حمام اللي انا بعرضه ده تحت امركم. نفرجكم زغلولين تانيين برضه عشان ما تقولوش ان احنا حارمينكم من اي حاجه. خليكم معايا. ده يا جماعه زغلول لوق من على قرب. ما شاء الله ما شاء الله. خليكم معايا يا جماعه. فرقوا زغلولين تاني. ما شاء الله. الله اكبر. دول زغلولين يا جماعه. دول زغلولين، واحد قشر بندق وواحد سكروته. واحد مثلا يا جماعه يقول لي الزغلول ده ما شاء الله مستواه كويس بس حارم. هقول لهم يا جماعه الزغلول ده لا ابوه ولا امه كده خالص تمام. بس يعني من زمان وهم معلمينا البلق ده يعني او القشر بندق عامه حمام فرخه صعب جدا. ومقصود فرخه صعب ان هو عقبال ما تظبط فرد حمام خدود ولون ومسله ده بيحتاج منك وقت وسنين ومجهود. يعني وممكن يكون فرد حمام تكوينه جامد وفي حرام وانا مثلا عارف ابوه وامه بره مش كده، ده انا بشتغل بيه عادي وانا مطمئن ما بيفرقش معايا كده. لان اللبله
فرخه عايز بلسلبه، تمام؟ لان انت في النص مثلا بتلاقي فرد حمام قوي جدا، او فرد حمام يا سيدي مستواه كويس زي كده. عندها زغلول بالشعر الاصفر وما شاء الله اتفرج عليه عامل ازاي. ده من ناحيه مظبوط، ومن ناحيه تانية حارم. ده انا اشتغل بيه وانا مطمن، انا عارف ابوه بره شكله عامل ازاي. فيا جماعه اللي مش ده عامه الاساس اللي انا بشتغل بناء عليه. انا عايز فرد حمام، ده فرخ ان شاء الله الفردين، بص ما شاء الله فرد حمام بالشعر الاصفر. ده زغلول ان شاء الله افرجه لكم كده هو شاب. وفي يا جماعه برضو ملحوظه، يعني ده حرام في اوقات لما بيقلش، يعني انت لو ملاحظ ممكن الحرام دوت يفك لان هو مش جامد قوي. يعني ده في اوقات بيحصل معانا، بنلاقي الزغلول حارم يقلش ويغير، تلاقي الحرام دوت فك. حصلت معانا في اكتر من فرد. اتمنى ان شاء الله يكون النهارده حلقتنا عجبتكم، ونشوفكم ان شاء الله في حلقات تاني كتير، واتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.